أنا مآمن إنه أنا لازم أصلح حقي. أنا ما طلعت ثورة مشان أنا أخبي وشي من شيء أنا مآمن فيه. ضليت 9 شهور انشبه اسمع كلام بحرطي بشرفي، فكان أنسب شيء إنه أنا كل يوم لازم أقضي وقتي صلي وأدعي وأقول يا رب موت. في واحد طلع لعند المساعدين قال لهم في جماعة جوا مساويين إبرة بدهم يفجروا الفرع. أنا ثياب ما معي، شلون بدي أفجره؟ اسمي أحمد حمادة، العمر 30 سنة. أنا من دمشق. قبل الثورة كنت أشتغل نجار موبيليا. دراستي للصف السادس الابتدائي. اعتقلت ب 8/7/2012 تهمة تحريض على التظاهر، الإساءة للدولة. هربت من السجن ب 2/9/2013. الحكم علي كان إعدام. جو أسرتي يعني أنا وضع أسرتي ما كان بيسمح إنه أدرس، فلازم أشتغل. لوقت إجت الثورة وأنا نجار موبيليا. كان طريقة تفكيري بهديك الأيام إنه أنا مستحيل وصل لشيء، أنا بس باكل وبشرب. أنا أول سبب إنه أطلع أتظاهر أو ما بدي نظام أمي. وقت كبرنا نحن كان معها كذا مرة. كنت بالشغل دقولي من البيت قال تعال شوف أمك. جيت لقيت أمي لونها أزرق. دبرنا سيارة ورحت على مشفى دوما العامة. وصلت على قسم الإسعاف، فتت على الإسعاف ما لقيت دكاترة، ما لقيت حدا. أما صرت عيط. بعد شي 5 دقايق بيطلع دكتور ودكتورة بيجوا من جوا. قال لي أنا ما عندي مكان استقبلها. صرت عيط، أنا انفعلت فدق للشرطة. بمشفى دوما كان في مفرزة أمنية برا. مساعد كمشني ضربني، حط لي راسي ودعس عليه قدام أمي. تفوت أمي على المشفى، أمي شافتني هيك عتموت. فبعرف أعالجهم أنا هدنون، على النظام بعرف أعالجه. قلت له رجله وأرجيت إنه أنا مديت إيدي على جيبتي، طلعت له مصاري. أما وقف، كل شيء معي مصاري حقيقية. لبعد أحداث مصر صار في حراك سري جدا، لحتى صارت أول نكشة بسوريا بالحريق. وقت بلشت الدرعة كبرت الدائرة. طبعا بعد درعة ما يقارب أسبوع أو أسبوعين كان عددنا شي 15 شاب. رحنا نحن ال15 على حمورية. هي أول مظاهرة تاريخها 25/3/2011. خلصت صلاة الجمعة فز هذا الشاب حكى من شان درعا. طبعا الجامع كان في عالم كتير وقال بدنا حرية. أما صرت أقول أنا بدنا حرية، صار يقول الثاني بدنا حرية. ففزينا نحن شي 15 أو 20 شاب صرنا وطلعنا من الجامع. فصارت العالم تتفرج علينا وصار عجقة. بالرجعة من حمورية لسقبة وقت وصلنا على سقبة طرق فاضية، فضلينا ماشيين لو وصلنا تقريبا لنص سقبة ولا بشوف أكثر من 400-500 زلمة طالعين مظاهرة. فصرنا نبكي. بعد هي الجمعة نحن الأمية اللي ما دارسين حطينا قواعد إنه نحن حنطلع مظاهرة لا فيها تكسير، لا فيها شغب، لا فيها. ب 22/4/2011 أخذنا قرار إنه لازم نروح الشام وزحفنا على العباسي. كل الضياع سقبة حمورية كفر بطنة جسرين عين تنك.
قبل منطقة الزبلطاني في نقطة عسكرية، وقت مرقنا من قدامها فنحن اللي مسؤولين عن المظاهرة أو أوشات الحراك، أي منطقة بتخص النظام نحن دغري نشبك إيدين بعض مشان المظاهرة ما تقرب ولا تكسر ولا شيء، حتى سوق الخير حمينا. فمشينا ولوصلنا على نقطة الزبلطاني على سوق الهوا وفتحوا نار. صار فزع أكبر، هيك العالم بلشت تهرب برجوع طبعاً. لفينا من عند الزبلطاني بدنا نرجع، صار يقوصوا من النقطة العسكرية. اسمي أمن الوطن وإحنا مين إحنا، يسأل التاريخ يقرأ صفحتنا أمتنا. هون كل ما لقويت الفكرة. أول شعار كنت أهتفه وآمنا فيه كلياتنا، واحد واحد واحد، الشعب السوري واحد. أنا ما طلعت ثورة مشان أنا أخبي وشي من شيء أنا مآمن فيه. من أول مظاهرة بسقبة أنا مطلوب للنظام السوري. فب27/1/2012 النظام اقتحم الغوطة الشرقية كلها. النظام فرض علينا إنه نحن لازم نحمل سلاح. يا أما بده يقتلنا يا أما بدنا ندافع عن حالنا، أو دافع عن النسوان، عن الأطفال. حتى النظام يعني ما سلم منه حدا بالغوطة، أو بسوريا كلها. ليش بالغوطة؟ أنا بهي الفترة كلها مظاهرة عندي أولوية إنه أنا أطلع مظاهرة، أخلص مظاهرة روح مثلاً شوف مين ما عنده مي من هدول النسوان اللي ما لهم حدا، نأمن لهم مي. مثلاً مين ما عنده أكل نحاول نأمن له أكل. بالليل لازم نأمن الجرحى اللي تصاب بالمظاهرة، لازم نروح نأمنه. فيوم 8/7 أنا معي فردي، بس أنا من يوم بلشت الثورة ليوم اعتقلت أنا ما مقوس ولا ضرب ولا استخدمته حتى. فطلعنا من سقبة باتجاه بلد اسمه الإفتريس، لفة صغيرة أما طلع بوشنا حاجز ضخم. أما قلت له لك حاجز، قلت لك سوق، هو بدل ما يدعس بنزين دعس فران. فأجا العسكري، وين رايحين؟ قلنا له رايحين على البلد الفلانية. طبعا هي القرنة مزارع. قال هويات. طلعنا الهويات وعطينا اياهم انا والشوفير. الشوفير كبير عمره 50 سنة. اعطينا الهويات، طلع هيك الهويات، قعدنا نفتش السيارة. فهذا العسكري كان عند شباك الشوفير، لف هيك لعندي، لبينما لف لعندي انا كنت طالع فردي. طلعت فردي وفتحت الباب وهو عم يلف ونزلت. الفرد في ضرب بيت النار بيقوصني فيه، فسحبته دغري ولقمت من تلقيمة الفرد الحاجز كله استنفذ. يعني توجه علي أكثر من 50 بارودة، عساكر كلها حاوطتني، كله هيك موجه علي. فقلت له لا تقوصوا أنا بدي أسلم حالي، بس هذا الزلمة ما دخله. أنا ركبني غصباً عنه مشان يوصلني. يعني مين مسؤول؟ إجا مقدم. قلت له أنا اسمي أحمد حمادي. قال له انضبوا الحاجز. ما لف المقدم لعند الشوفير، قال له اعطيني هويته. قال له الشوفير يا سيدي انا ما دخلني، انا يعني ما دخلني، ما لي علاقه فيه وكذا. صعف اسمه انه ما من سقبه هويته، فرجع له اياها، قال له امشي. وقت مشيت السياره انا خالص، انا ارتحت، تشاهدت ويا رب هلا يقوصوني. فوتوني لجوا بالقطعه العسكريه وحط فوق مني دواليب. ضليت هيك للصبح. ثاني يوم الظهر اجت سيارة اخذتني على فرع المخابرات الجوية بحراستها. وبلشت حفلة الاستقبال.
انا بهي الاثناء مين عم يضربني ما بعرف، بشو عم انضرب ما بعرف. اللي استقبلني مساعد اسمه احمد الحسن. 6 ساعات قتل، الكبل هذا بيأذي بيوجع، الوجع بيوصل لقلبه للزلمه لجوات قلبه بيوجع. هو البوريه الخضراء كان القتل بكذا قصه، حتى جنزير، يعني عم يستخدم جنزير، عم ضربني بجنزير. انا بالقرب عساكر عم تنط فوقي، عم تعوسني، عساكر عم تضربني ببوريه، عساكر بكبل، عساكر بجنزير. فهي حفله الاستقبال. لبعد ال6 ساعات غطنت، فقدت الوعي. عملوني على البطانية وفوتوني على جماعية اسمها الجماعية الثانية. غرفة تحت الأرض فيها 117 سجين على الواقي. هي الغرفة ما فيها شباك، ما فيها تهوية. كان التنفس تبعنا على التوربين. طفى التوربين فبصير درجة حرارة ضخمة يعني. فهون كله بلا تياب وبينزل عرق. العرق بصير بالأرض يمشي. في واحد ما في تنفس غوطة فوقع بالأرض. بصير رئيس الجمعية يدق الباب. يلي اجا شاف شو بدنا نحن وعم ندق الباب دكتور الفرع. فاللي عمله انه راح شغل التوربين بس. وهذا الموال لمدة 27 يوم كل يوم عم نعيشه، بس كل يوم بيتغير اللي عم يعمل. بعد 15 يوم أو 20 يوم أنا تشتشوا إيدي ورجلي، كفي بيصير أبيض. إذا مسكت هيك إيدي وقمت منها بنقام. فبعد 27 يوم عملنا مثل الاستعصاء، إنه نحن لازم ندق على الباب، نضل عم ندق على الباب لحتى يجي أكبر شيء فيه. فهموا إنه لازم يفضوا من الجمعية ولازم يتخففوا منها. فأنا طالعت إيدي من الطاقة، طالعت إيدي بشوف إيدي والشباب ما عم يوقفوا، ما عم يدقوا على الباب. لحتى اجى الدكتور الثاني قال لهم حخفف، اهدوا ورجعوا عن الباب. فتح الباب وطالع تقريبا شي 30 واحد. طالعنا من هي الجماعية على جماعية اسمها التنفس. هو عبارة عن 4 حيطان مستطيلة بس بلا سقف. كان في بالتنفس 280 سجين تقريبا. في عالم قاعدة، في عالم واقفة، في عالم قاعدة القطار. بالتنفس ما في تواليت. بالتنفس في شيء التنفس في نهر. أنا بقول له نهر عرض 30 سم وغماقته 30 سم تقريبا هيك، وعلى طول التنفس. هون العالم تقضي حاجة. واحد قاعد هون قدامه واحد عم يقضي حاجة. الآن بدها تقضي حاجة والنهر امتلأ. شو نعمل؟ يطف النهر، يطف يعبي الأرض كلها. أحياناً توصل لسماكته هيك المي. طريقة طبايته كل ما يمتلأ 10 من هدول بينظفوه. بشو بدهم ينظفوه؟ بإيديهم. قعدت بالتنفس هيك تقريبا شي 10 أيام. بيجي سجان 159 أول مرة بطلع على التحقيق. المحقق فادي هو مستلم ملف كل شي عالم تنكمش من سقفه. فتنا على الغرفة فقال له المحقق للسجان، قال له وقف يعني لا تضربه. وقفت ما يقارب 3 ساعات ما حكى معي ولا كلمة. بعد 3 ساعات يفز يمشي. بعد ما بلش يسألني وهيك بشي نص ساعة نادى لعسكري اسمه باسل. وبلش باسل جاب الدولار
جاب عسكريين برا صخرة، عسكري على ظهري، على بطني، على رجلي، يعني أنا ما في قرنة ما لازم انضرب فيها سوا. بعد شي ساعة ونص قال لي شو بدك تحكي؟ ما حيمشي الحال. ونزلني بعثة من فوق لتحت كلي دم. نزلني على غرفة الشبح. بعثة اللي جاب 3 قال لهم بس واحد منكم يوقف عن ضرب تبع يوقف عنه قتل حعلقه محله بيعلقه. قتل متواصل لحتى أنا غبت عن الوعي. فتحت عيوني لقيت حالي في فوق مني ضوء تبع مشفى، يعني إما بمشفى حرستا وإما بمشفى تشرين. طالعوني من غرفة الدكتور، ما لقيت له واحد بلش يقتلني كبل. إيه إشلاح ثيابك. هون أنا بلشت رحلتي بلا ثياب. حطني على تخت، كلبشت لي ايدي بايدي، كلبش رجلي وجاب الكبل وبلش قتل. انا عملت هيك راسي وبلشت اشوف العجب. شفت شيء بخوف. في عالم شيء مكسوره ايده مثلا وعم تخر دم، شيء ايده فاتله، شيء شعر هيك دقن. منين هي العالم؟ ضليت بالمشفى منيح شي 10 أيام، فقرروا إنه يطالعوني. رجعوني على الجمعية الخامسة، كان فيها شي 85 ل 90 سجين. كان صار لي يمكن شي 3 ساعات واصل. اجا بعثت 159 حاضر، طلعت. الشبح بتواليت كتير لحظات تمرق علي أنا ومشبوح أقول يا رب موت. فبعد شي 3 أيام اجا فكني. هون طلبني المحقق، فكني طالعني المحقق نفس السيناريو. قال له جيب الدولاب، والمحقق قال لي بتعد 100 كبل، بس تقول اخ بنرجع بنعيد من اول. يعني هلا هون عديت ال 400 كبل. فتت على التنفس، بلش المعنى مرض كله جربان، كله بحك. طوال ما قاعدين نحن عم نحك جسمنا طبعا، وعم نتفرج على الامل شلون بيمشي وكذا. من الوسخ اللي عم يتراكم بصير طبقة عفن وبتبسمر، فبتسمك هي الطبقة، بتصير الطبقة لونها على بني وقاسية مثل الخشب. وصلت لهي المرحلة أنا، فلازم أتعالج. في واحد قلت له لا تقص أظافيرها، اتركهم يطولوا. طوله منيح أظافيره. قلت له بدي قيم الجلد أنا. اتفقنا على طريقة إنه بيغز أظافيره بيقلعهم، وبلشت قلعنا يمكن جنب هيك، فعيطت وطنت. انتشر المرض زيادة، وصل الخبر لرئيس الفرع، هو عميد بيكون اسمه محمد رحمون. نزل محمد رحمون وقف على الباب، فركضت العالم على الباب لأنه يا سيدي أنا ما علي شيء، يا سيدي أنا كذا، يا سيدي يا سيدي، هيك كان النقاش. فمحمد رحمون قال له لعسكري لمسجون من المساجين، قال له يا ابني أنت ما لازم تطلع من هون. فأنا سمعت كلمة يا ابني، قلت له عم تشبهه بابنك، ليش أنت بتقبل ابنك هيك يصير فيه؟ وفتلت أنا. فرجع خاف من المنظر اللي كان، خاف. رجع رحمون قال له شو هاد؟ قلت له هذا مرض. فهون رحمون بيعرف انه معنا دكتور جلديه، لانه رحمون اللي بيحقق معه للدكتور. فناداله، اجى رحمون واقف انا والدكتور ورحمون عند الباب، فقال له انه شو هاد؟ قال له ما بعرف. كان ترتيب الاكل بفرع حرستا رغيف
خبز لكل سجين وشوية رز، بس عم ناكل شي مشان ما نموت. بس وصلنا لمرحلة يلي قاعد مثلا بمكانه بده يقضي حاجة ما حد يحسن يفز، صار يسحب. أنا وصلت لمرحلة أي حدا بعرف إنه ممكن يأمن لي شقفة خبزة لقدها امسكه قل له أنا جاهز لأي شيء، لأي شيء أنا جاهز مقابل لقمة خبز. كان في شيء بالفرع اسمه صخرة، نزل بعزل الحمامات بينظفها، بوس الايدين اعطوني صخرة مشان نص رغيف زيادة. خطر لبالي انه انا لازم ساوي تياب من ابره. التنفس في شباك بيطل لقلب الفرع، هو عبارة عن شبك. هريت شقفة منه هيك، بلشت اشتغل بإبرة هيك طولها، تميت عم اشتغل فيها شي 7 شهور. طوال مالي قاعد انا ايد عم حك فيها وايد عم حك الإبرة بالأرض. انا بدي ساوي شرب مشان انا استر حالي. بس صرت انطمع مثل ما امي كانت تنطر. لضمت الإبرة وسويت شرط، وبلشت الإبرة تدور. اللي مفتوق شرطه بده خياط يصلحه. طور مرض الجوع زيادة، العالم آيست عن كل شيء. يعني ممكن واحد يخدم واحد يوصله لحبل المشنقة كرمال رغيف. بهي الأثناء كان يجيني رغيف أنا، رغيف اللي بيجي كل يوم أنا كنت بيعه. بيع رغيف المنيح النظيف، جيب بداله 3 خضر معفنين مشان آكل بالزايد لقمة. يأذن المغرب بدي آكل. كان معي شاب من زقبة، ما بعرف إذا ميت أم عايش. كان كتير نحيف وصغير، عمره 18 سنة أو 17 سنة. فكان على طول عم يبكي بده ياكل، ما يشبع. أنا لازم أنتحر. صار يجيني خبز أنا ما آكل، لازم أقسم وأعطي. أعطيه الخبزة بس عيني فيها لأني جوعان. أنا كان بدي آكل. تقل المرض، انصابت كل العالم مرض الجوع كله. في واحد قريب على بلدنا كتير طلع لعند المساعدين قال لهم في جماعة جوا مساويين إبرة بدهم يفجروا الفرع منشان يضل هو رئيس جماعية. فات علينا الأمن. 5 اسم، 6 اسم أحمد حمادة الحاضر. زدوني على هاي الساحة وكل شيء بالفرع عم يقتلني. قتل قتل قتل. اجى مساعد ضخم اسمه حيان قال لي انت بدك تفجر فرع؟ اما صفنت فيه هيك انا ما معقول هذا الحكي. شلون بدي افجر فرع؟ انا شو معي؟ انا تياب ما معي، شلون بدي افجره؟ فقال لهم المساعد او المسؤول هدنول اللي طلعوا خذوهم على الانفراديات. اول ما زدتوني بالمنفرده انا نمت. فتحت عيوني ولا لقيت 2 واقفين وعم يتفرجوا علي. فصحيت عملت هيك اما لقيت الفنيله وفيها خبز.
قلت لهم لمين هذا الخبز؟ اما قالوا لي المساجين إنه ما لحدا. فقلت لهم للاثنين حدا بده ياكل؟ لا ما بدنا ناكل. بلشت اقسم واكل، بس انا طاير عقلي الخبز، اقسم واكل اقسم واكل. انا ضليت عم اكل لخلصوا. طبعا ما شبعت، ففز واحد ودق الباب. يا سيدي يا سيدي، بيجي المساعد بيفتح القفص بفوت. شو بدك؟ قال له سيدي في بني ادم ما طبيعي هون اكل الخبزات. هون غضب الله نزل علي، غضب الفرع كله نزل علي. طلع ايه طلعت، قلت له يا سيدي والله ما اكلت له خبزاته. قال لي انت ما حتبطل مشاكل. طلع لبرا، طلعت شبحه. انا منتهي، انا ما حاسن احكي، شبحني على عكسي. هي صعب اسكرها بس لازم اسكرها. كيس نايلو. في بسوريا شيء اسمه خيط مصيص، صعب ينقطش. هذا الكيس بيجيبوه بعبوه فيه مي، كيلو مي او كيلين مي، بيربطوه للكيس، بيربطوه بالخيط وبيربطوه نظام بلا شرف. طبعا بعد ما فت انا على المنفرده صار تعداد المنفرده شي 16 واحد. كل 15 20 يوم بيقوموا بيجيبوا لكل واحد شقفه خيار. اذا واحد اكلها مثل حكايتي معناتها فرطت معدته، يمكن ما يعيش. بتطلع والفوت على التواليت جبت قصعه، هي اللي بناكل فيها. فجابوا خيار، الشباب اكلت، فرطت العالم. دق الباب ما في باب، طالعون على التواليت ما في. 24 ساعه، وين بدها تروح العالم بحالها؟ معي هالقصعة والعالم بدها تطلع لبرا يعني. دق الباب شيت الأكل، قصعة. كانت الشباب بدها تقضي حاجة وين؟ بالقصعة. فمشان ما يروح الاكل انا مسكت القصعه كبيت الوسخ اللي فيها واعطيناه اياها. شرك طلي اكل فيها واكلناه. انا وصلت لمرحله صرت احكي مع رب العالمين، اسجد واحكي بالعاميه. شو بدي احكي؟ كنت قل له كل شيء، قل له جوعان، قل له تعبت، قل له مرضان، قل له ما عاد بدي. قل له يا رب موت، بس تطلع هاي العالم بتدرى اهلي انه متت.